الفريق خارج انا من اكلمك البطوله. كلام غريب جدا جدا. انت ما شوف الانديه السودانيه دي كلها باتحاد ما في داعي في الجهه الثانيه لما شغلتنا به، ما في اي استغلال مالي نهائي، لانه اصلا بنيات اقتصاديه كبيره عشان تدير الانديه دي ما موجوده. والهلال ده كان دخله كله 10% ما تم، الان الهلال دخله شايله 25 30% بالدخل بتاع المجمعات بتاعت الهلال الجديده دي. يعني بيكون في دخله زي 200 مليون 150 مليون، بعد ذلك بتكبر بيزيد كل سنه بالنسبه للمئويه. فنادي في السودان يقول لك ما عنده مشاكل، ده الضامن ساكت بتدخل يدك في جيبك دي، بتجيب القروش بتدخلها لك بقى. يعني انا داير اسال سؤال، هل يتحمل امين البريرة الصرف الان هو وحده ام هناك جهات تدعم؟ لا ابدا ابدا، والله في بعض الاخوان وشباب جداد في نادي الهلال واخطاب كسور وناس كبار بيزعلوا، يعني ما في زول، يعني انا ما مشيت لي زول رجعني بصراحه كده. ولكن الان صحيح يصرف علينا نحن كمجلس، وصحيح يصرف يعني علي انا وعلى اسرتي، وصحيح في ناس بيزعلوا، وفي شباب اخطاب جداد الان بدوا يتحركوا ويدعموا، وناس كتار ان شاء الله نحن يعني طيب على نجيبهم ذكر بالاسماء عشان ما اسره البرير، هل مارست الاسره ضغط على الامين البرير للابتعاد عن اداره الهلال؟ بصراحه في الاول انبسطوا انا وقت استغلت بصراحه كده، يعني بيفتكروا انه اديت ضربته كفايه وبعدين اتفرغ لاسرتي ولاعمالي يعني، وكتر خيرهم وكانوا سعيدين جدا جدا بالقصه دي. لكن بعد بقت النداءات بدأوا يتكلموا معي، قال لي كده واصل وشوف الناس ناس الهلال دارين يترشحوا خلافه، وزي مجلس الدقه مع اخوانك في المجلس الناس المحترمين اللي وقفوا معنا في المجلس، الدكتور كرار واسمه والفريق بحار وهاشم وعثمان ومحمد المامون واحمد ادم وكلها يعني بدون فرز، والدكتور حسن علي عيسى وحاتم انا نفتكر انه كفاءات احسن من كده كيف يعني، في درجه وزير وفي رئاسه البوليس وفي الجهاز الامن وفي ورجال اعمال، يعني احسن من كده شنو يعني؟ ما صحيح حوت الهلال دي ولاده، لكن انا افتكر انه شغالين مع مجلس محترم يعني. نعم. يعني الناس ما تقلل من قيمه الناس لاشياء يعني ماليه وخلافه، بالعكس افتكر ان الناس موظفين وفنديه كبار وناس محترمين جدا جدا، وانا كرئيس سعيد جدا جدا باعضاء مجلسي ده. نعم. طيب معنا تليفون، مرحبا بك، منو معنا؟ الو السلام عليكم. عليكم. معكم خالد عبد الرحمن من فرنسا. مرحبا بك يا خالد. سؤال، مرحبا بك وتحياتنا لك ولضيفك السيد رئيس الهلال. مرحبا يا خالد. الله يخليك. سؤالي للاستاذ البرير، يعني هي كم اسئله بحاول بس سريع جدا اقولها. بالنسبه للهلال انتدب اللاعبين الاجانب، فالحكمه شنو في انه الهلال كله يمتلئ بلاعبين هم ما قدموا شيء للهلال يعني، بالعكس اسوء النتائج في الفتره الاخيره كان مع اللاعبين يعني، وهل ده بيأثر في المنتخب القومي ولا لا؟ فنظرتكم بالنسبه لحل شنو؟ السؤال الثاني بيتعلق بمساله الاخطاء، دائما بنجد انه يعني السيد البرير بيعلق اخطاء في شماعه السيد صلاح ادريس، فاليومتين حتكون كده يعني مشاكل مستمره وكل شيء هو سببه صلاح ادريس. بالنسبه لعالم النجوم، هل السيد البرير عنده علاقه بعالم النجوم؟ لانها بتسيء يعني للهلالات، يعني يقال انه وراها الدعم بدعم من سيادتك يعني، فما عارفين حقيقه الحته دي. نعم. بالنسبه للمدرب برضه سؤال سريع لو سمحتي. المدرب قالوا هو زول يعني كان بيتعامل بمؤسسيه، فكيف بيجيب ايكانجا وبيلاعبه من المطار؟ فوين المؤسسيه؟ وسيد البرير برضه قال جاب الشغيل، حسب ما انا ما متاكد من المعلومه، لكن سمعنا انه سجل الشغيل وكان هو موجود في فرنسا هنا. وين المؤسسيه في الحته دي يا جماعه؟ شكرا. السؤال الاخير، شكرا لك، بس سؤال اخير لو سمحتي. الاستاذ السيد البرير قال يا اخي انه قلنا المدرب لانه الجمهور عاوز، فهل ما بتفتكر يا استاذ البرير انه الجمهور ما عاوز البرير يعني؟ فلماذا لم تقيلوا البرير وتبا استقالتك؟ لانه البرير في جمهور كبير بقى يعني ما عاوزه صراحه. شكرا نعم. جزيلا. شكرا لك. شكرا يا طيب يمكن الجانب الفني انت تكلمت، يعني ممكن ترد على الاسئله الثلاثه اللي هو طرحها مباشره. والله انا سعيد يعني زول قاعد في فرنسا يكون متابع الهلال بالصوره الطيبه الجميله دي وافكاره الرائعه دي يعني. نعم. المهم نفتكر انه اسئلته كثيره يعني، لكن بالنسبه لسؤاله الاول اللي هو عبر عن ماذا هنالك بين البرير وصلاح ادريس، بالعكس انا صلاح ادريس ما جبت سيرته وانا في مسيرتي في مجلس اداره نادي الهلال، يعني مع احترام لتواجده سابقا في نادي الهلال. السؤال الثاني بتاع طيب الراي انه انا غلت المدرب عشان ارضاء لجمهور الهلال، ما افتكر انه انا غلطه، كان كونت لجنه فنيه
بقياده اخونا خالد بخيت بالمشاوره مع احمد ادم، ناس منظمون الجانب الفني في نادي الهلال. وفي اتفقت الرؤيه الفنيه مع الرؤيه الجماهيريه، الفنيه مع الرؤيه الاداريه مع الرؤيه الفنيه. طيب السؤال الاخير، هو بيفتكر ان جمهور الهلال مقسوم الان بين مساند ومعارض للبرير. بالنسبه لسؤالك انت شكلك كده متضايق شويه كده، دار البرير يمشي، لان البرير قاعد لانه جاب امر الديمقراطيه يعني. في الاخير كده اصبر شويه، خلينا ننتهي، نجيب لك مجلس ان شاء الله منتخب واستحملنا يعني، مع احترامنا لك ولسؤالك. السؤال الخامس عن الشغيل. نعم، يعني انه المؤسسيه انه الشغيل سجلوا الهلال وكان المدرب خارج السودان، لكن انت اظنك ما متابع، لان احمد ادم كان هو رئيس اللجنه الفنيه وهو اللي وصى كانجا برضه تسجيل الشغيل. كانجا ده ما تسجل، هو بيفتكر انه كانجا جا ومن المطار لعب طوال. وبالنسبه لاكانجا ده كان رؤيه مدرب، انا ما قاعد اتدخل في الجانب الفني، وان شاء الله اطمن يعني. احنا الهلال ده قادرين نديره بالديمقراطيه، وخليك صبور شويه كده يعني، ما تكون عندك يعني ما تنجرف وراء اشياء صغيره، انك انت تخليك انك انت يعني تعوض الديمقراطيه في نادي الهلال يعني. نعم. ان شاء الله نسلمها لك لناس يعني مناسبين جدا جدا في الفترات القادمه، ويقدروا يديروا تسلمها لناس يعني. هل ده يعني انك انت زاهد في الترشيح لدوره قادمه؟ لا، حترشح لدوره قادمه ان شاء الله باذن الله يعني، عشان نعم. اخونا يكون سعيد شويه. طيب انت في ختام هذه الحلقه، احنا زماننا انتهى، لكن بتفتكر انه الان التحدي امام مجلس اداره نادي الهلال وانت على راسه، ما هو التحدي الان امام مجلس الاداره بعد اقالتكم للجهاز الفني، وما هي رؤاكم للفتره المقبله؟ التحدي امام مجلس الاداره هو الشيك بالنسبه لفريق كره القدم يعني، ان شاء الله يعني يحصل يعني تدعيم مناسب ومعقول ببعض الخانات البسيطه، ودي اهداف يعني مهمه جدا جدا لمجلس الاداره. والاهداف الاخرى كيف الناس تشتغل في مجال الاستثمار وتفعل الاستثمار في نادي الهلال، وتقوم هنالك بنيات اقتصاديه مناسبه يعني تدير الهلال وتترك جبل الافراد. المنشآت ان شاء الله نحن في الفتره القادمه وفي الفتره القادمه ان شاء الله حيحصل تجليس للشعب في الملعب الرئيسي بتاع ملعب نادي الهلال، وهنالك يعني مشاريع كثيره جدا جدا في مجال الاستثمار. وان شاء الله يعني في الفتره المتبقيه بتاعت ال6 او ال8 شهور، اول الفتره اللي ممكن نحن نقللها بمشاوره الاخرين يعني، اذا راوا الاخرين نحن نخش في انتخابات حره يعني، سواء نحن داخل المجلس او خارج المجلس، برضه جاهزين يعني ان شاء الله في الاخير يعني يحصل لقاء مع الاخوان الكبار في نادي الهلال والاخوان اللي عندهم الرغبه يجوا باذن. طيب في سؤال يمكن احنا يعني سقط من خلال اسئله الاخ المتصل خالد عن علاقه رئيس نادي الهلال بعالم النجوم تحديدا، يعني يمكن عالم النجوم يعني مفتكر انه جريده محترمه، جريده متابعه، بالعكس مفتكر انه يعني اغلب الحقائق اللي بتدور في نادي الهلال يعني جمهور الهلال الواعي، جمهور الهلال المثقف بيلقاه في عالم النجوم، وبيلقاه في جريده جون، وبيلقاه في الدار، وبيلقاه في الاخرى يعني في الجرائد الاخرى يعني، عشان ما نعمل لها حساسيه مع الاخرين. طيب يعني. برضه في سؤال، ونوعد برضه جمهور الهلال انه جريده الهلال ان شاء الله في الايام القادمه دي يعني تعاود الصدور. امبارح في توجيه لاخونا ابو بكر العسقلاني انه يجتهدوا مع اخونا سعاده الدكتور التهامي انه اليوم يجتمعوا عشان تعود الهلال للصدور، عشان تكون اكثر يعني برضه جاذبيه لجمهور الهلال بعد خروج الافريقي. وعدك لجماهير الهلال يعني اللي بتنتظر انجازات على صعيد فريق الكره. كويس، نحن نبدا تاني ندعم الفريق يعني ونجتهد، ولنا اجر الاجتهاد يعني. في الاخير زي ما اجتهدنا السنه اللي فاتت وافرحنا جمهور الهلال، الان يعني ربنا اراد، انتوا شفتوا الكوره الان يعني، ما الواحد ما يعني دي اراده ربنا يعني. في الاخير الرئيس اللي بقى احسن رئيس ب 94 دقيقه وبقى اسوء رئيس بعد دقيقتين، دي كان راس حربه بتاع النادي. ان شاء الله برضه زعتوا انتاني يعني، زي ما بيصرف من دم قلبه وبيصرف من الاخوان المشاركين وبيصرف من الهلال، ان شاء الله برضه نجهز فريق للسنين الجايه يعني، وان شاء الله نخش برضه الانتخابات ونحيي الاخرين ونحيي يعني، وما عندنا اي مشاكل مع الاخرين في متمسك يعني بالوجود، متمسك للغايه يعني، مش ساكت وسعيد. انت عارف انا سعدت من شنو؟ لانه غيرنا اوضاع كثيره في الهلال. يعني تغيير الاوضاع ده ما جاء ساكت، جاء بعد جهد وجاء بعد هناك، والهلال ده بدا ينضف يعني. الهلال نادي جميل نظيف، لكن شنو؟ بعد ذاك انت الهلال لازم يخشوا فيه الناس الكويسين، ويخشوا فيه الناس اللي دارين يشتغلوا، ويخشوا فيه اولاد الناس، ويخشوا فيه الناس المثقفين الشباب.
ويخشوا فيه الناس الكبار ويكون في يعني نعم. عنصر طيب ممتاز احنا زماننا لنادي انتهى. الهلال ان شاء الله. احنا سعيدين يعني باجاباتك الصريحه وسعه صدرك لكل المتصلين اللي اختلفوا معك احيانا في الراي. بنشكرك كثير استاذ الامين البرير على حضورك في هذه الحلقه، وكلمه اخيره في الختام. شكرا لك يا استاذ مرفاد وشكرا للطاقم المرافق، وان شاء الله يعني نكون وضحنا بعض الحقائق لجمهور نادي الهلال وان شاء الله نستمر يعني في كفاحنا وفي مصابرتنا لازعاج جمهور الهلال وللقاعده الجماهيريه. نعم. وان شاء الله يعني مع الاخرين نقبل هلال جميل، هلال ممتاز. وشكرا كثير. شكرا لك. شكرا مشاهدينا الكرام، كانت هذه هي حلقتنا مع الاستاذ الامين البرير رئيس مجلس اداره نادي الهلال. نذكر الساده المشاهدين هناك